السلام عليكم متابعينا الكرام، شلونكم؟ شخباركم؟ اتمنى الكل بخير وصحة وعافية. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد وان شاء الله ينال اعجابكم. وقبل لا نبلش بالفيديو اتمنى تخلوني like، والما مشترك بقناتي اتمنى يشترك بقناتي. هاي الثلاجة اليوم جيت انظفها. طبعا هاي الثلاجة بالحسينية. انا ورا ما رجعت من الاربعينية بقت والدتي هناك، يعني ظلت ورا فترة، يعني ورا 3 أيام يلا جتي، يعني نظفت بس ما يعني تنظيف كامل سوت. ورا أسبوع من الأربعينية الخميس ما اجيت، فهذا الخميس الثاني اللي ورا الأربعينية اجيت وقلت لازم أسوي تنظيف عميق للثلاجة والكاونتر هماتين. فاجيت هنا فرغتها. طبعا هنا صديقتي وياي، هي وبناتها جو وياي هذا الخميس، مو بالأربعينية ما اجوي، فجبتهم وياي هذا الخميس، خطية ساعدوني. هنا مثل ما تشوفون الثلاجة بديت أفرغ بيها. طبعا بنات، هذا القطع هاي النايلون تخبل، كلش عملية وما تحجب يعني البرودة بين السيم والسيم، جاي تفتهمون شلون؟ يعني أنا مرة كنت ماخذة نايلون بس حجب الهواء، يعني التبريد بين هذا السيم وهذا السيم. هذا أبد يعني شغله كلش حلو. هنا أول ما بديت فرغت هذا، طبعا مثل الزنجار صاير بيها. يعني احنا قلنا لكم، انا قلت لكم انا ماخذتها مستخدمة مو جديدة، فلا عبالكم هذا وسخ. وهنا ورا ما نظفتها وكملتها شوفوا كان هنا اكو وسخ وهاي كله شلته، بس هذا شوفوا السيم، شوفوا بنات مثل المزنجر. يعني انا ورا ما كملتها هيك بهالشكل، يعني مسحتها مسحة خفيفة. وهنا طبعا صديقتي تساعدني وأنا أصور، هي خطية غسلت القطع وأنا نظفت الثلاجة، حطت ايدها بكل شغلة أنا اشتغلتها، هي خلت ايدها وياي. خطية ضايجة لأن ما حضرت الأربعينية وما خدمت وياي بالحسينية. قلت لها يلا هسه هي الحسينية كل ما نجي احنا نشتغل بيها الشغلة هي تعتبر خدمة. هنا نظفت البيبان وبهالشكل سويته. طبعا هنا زايرة لقيت هاي الغراض هي ناسيتهم، خليتهم بباب الثلاجة إلها. رتبت كل شي ونظفت، الحمد لله خلصت كل شي. وهذا الدرج هماتين نظيف. صراحة اطلع ازور هذا شادر صلاة راح اخذه، كله نظفته، حتى الطباخة مالتي نظفته. هذا ال sink، هاي الحافة مالت السيراميك كلها نظفتها. وهنا ترست مي. طبعا انا هنا طابخة مرقات على مود من اجي رأسا، يعني الاكل كامل بس اسوي التمن. وهنا حبايب قلبي اكيد ورا التنظيف هذا القوي نظفت بطن الكاونتر وجوا وفوقه والثلاجة هماتين فوق لجوا، ورجعت غسلت البيت من فوق لجوا كله نظفته وكملته. فآخر شي هنا قبل لا أطلع للزيارة أزور لازم أبخر البيت وأطلع. وهاي المبخرة الحلوة بديت أبخر من الصالة اللي هو مطبخ. وهنا خطية هاي أولادها قاعدين يباعون علي شلون أشتغل، هذا أبو الفضل وهاي معصومة. كملت تبخير وتوكلت للزيارة، والحمد لله والشكر على كل حال. رب العالمين قسم لنا زيارة الإمام الحسين طبعا يوم الجمعة، وأسأل الله القبول بحق محمد وآل محمد. حبايب قلبي، أني وصلت وياكم نهاية الفيديو، أتمنى اليوم الفيديو أعجبكم، وطلبوا حوائجكم من حضرة الإمام العباس والحسين عليه السلام.